Bonjour tout le monde, اليوم عندنا لا موس au chocolat. هاد لا موس au chocolat تفوريو بها لي زونترومي تاعكم. تو دابور عندنا لا كريم فريش، نديرها في البيتران نطلعها. عندنا 250 غرام دو كريم فريش ليكيد. عندنا 2 œufs سيباريت لي جون مع لو بلون. هنا حنخدمو لا مورينغ ايطاليان في لي بلون، نخدمو لا مورينغ ايطاليان وفي لي جون نخدمو لاباري ا بامب. لازم نديرو ان سيرو كوي à 117. عندنا 2 بلون، 150 غرام دو سكر، 75 غرام دو تاع الماء. 75 غرام تقدري تقولي 75 غرام مليلتر، المليلتر والغرام سي لا ميم شوز. الوغ واش ندير؟ نحط السكر نديرو في الكاسرونه اللي قلنا 150 غرام، والماء 75 غرام تاع الماء. فوالا نحطو سور فو. لازم يكون عندنا لو سيرو كوي à 117. شفتوه ديجا معايا سيرو كوي à 117. دخلوا لا فيديو كريم او بور خدمنا معكم سيرو à 117. دوك نحطو سور فو. كي يوجد لي لو سيرو à 117 انا اونتر طون لي دو بلون نطلعهم شويه اون ناج. نبداو شوفوا لا كريم فريش نبداو نطلعوها بروميير فيتاس، ومن بعد نزيدو لها بشويه بشويه لا فيتاس. فوالا لو سيرو كوي à 117 وجد معنا. شوفوا كي تجيكم هاد لا بول هكذا تجي طريه في يديكم، بيان سور ديروا هذاك لو تيست كيما شفتوني. فوالا دوكا نرميها اون فيلي على لي دو بلون اللي طلعناهم اون نيج. شوفوا دوك نقعد نضرب هكذا بالباتور حتى نصيب نشوفها لا مورينغ تاعنا شدت روحها وبردت. فوالا نحسوها بردت. وشوفوا يدير لو باك، تعرفوا بلي سي بون خلاص راهي واجده لا مورينغ ايطاليان. دوكا غادي نخلوها دو كوتي. دوكا واش نديرو؟ نوجدو اباري ا بومب. عندنا لي دو جون وعندنا 75 غرام دو سكر، وهنايا عندي 35 غرام 35 غرام تاع الماء. نديرو في الكاسرونه 75 غرام تاع السكر ونديرو 35 غرام تاع الماء. هنا نخدمو سيرو ا 30. شوفوا غير يدي الغليه نحسبوا له 2 دقائق ونطفيو عليه. نحطو سور فو. اونتر طون معليش ندير لا ميم شوز لي جون ما يضروش في لا مورينغ ايطاليان لازم يكون لو فوي تاعك بروبر. مي هنايا معليش. دوك هنا لي دو جون ندوبلي لهم الفوليوم لو طون يوجد لي لو سيرو ا 30. فوالا طلعتهم لي دو جون دوبليت لهم لو فوليوم. دوك نرمي اون فيلي. لحقنا لا dernière étape bien sûr l'appareil à bombe اللي درناها سيرو à 30. لا مورينغ ايطاليان وجدناها بسيرو à 117. وعندنا لا كريم فريش اللي طلعناها بالبيتران. وبيان سور شوكولا نوار. هنا درتو او بان ماري. عندي 400 غرام دو شوكولا نوار، انا خدمت بهاديه هاديه. دوكا شوفوا واش نديرو. نحكم لا مورينغ ايطاليان نخلطها مع لا كريم فريش. نحط en 3 fois من التحت للفوق بلا ما نحبط لا كريم فريش تاعي.
فوالا لي ميلونج لا مورينغ ايطاليان مع لا كريم فريش راهو واجد. دوكا واش نديرو هنايا لاباراي ابون بتاعنا نحطو لها شوكولا، ما نحطوهاش على خضره، نحطوها اون 3 فوا ونخلطو. هي شغل تشد روحها مع الاول. دوك شوفوا واش نديرو، نحكمو شويه من هذا الميلونج تاع لا كريم فريش مع لا مورينغ ايطاليان، نردوها شويه خفيفه. فوالا هنا ولات خفيفه. فوالا شوفوا كيفاش ردتها. دوكا نديرو الكونترير، نحطو الشوكولا في الميلونج تاع لا مورينغ ولا كريم فريش، نحطو اون 3 فوا من التحت للفوق. هي تقدري ديري ان ميلونج دو شوكولا نوار مع شوكولا اوليه اللي ما يحبش بزاف شوكولا نوار. فوالا نكملو لو غاز تاع لو شوكولا. فوالا هاي ليك لا موس او شوكولا. فوالا لا روسيت دوجوردي لا موس او شوكولا، قلت لكم لي تفوري بها لي بسكوي تاعكم بزاف بنينه وني با سكري وخفيفه وتعجبكم ان شاء الله. بيان سور وكم توجور نقول لكم لا تحبوا جديد ديروا الجميل حقكم جديد. على بروشين.